السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع النهاردة شيق جدا. هنتكلم عن أدوية التلاجة. التلاجة بتحفظ الأدوية في درجة حرارة من 2 ل 8، وكمان الأدوية اللي مكتوب عليها تحفظ في درجة حرارة أقل من 15 أو أقل من 25 درجة مئوية. السبب اللي بيخلينا نحفظ الأدوية دي في التلاجة إن بيحصل لها degradation في درجة الحرارة العالية وبتتكسر، وطبعا هيقل تأثير المواد الفعالة. أول حاجة الأمبولز. الحقن دي أنواع كتير، هنتكلم عن أشهرها: الإنسولين بجميع أنواعه زي الميكستارد، الأكترابيد، الأبيدرا، النوفورابيد، اللانتوس. جميع اللقاحات والأمصال زي التيتانوس ومصل الإنفلونزا، الإنفلوفاك والفاكسجريب. حقن المايكالسيك بتستخدم لهشاشة العظام، وحقن الميثرجين بتستخدم لتنظيف الرحم بعد الولادة والإجهاض، والأنتيكواجولانت زي الكليكزان وتركيزاتها 20 و40 و60 و80، والكالهيبارين. الهرمونات زي الفوستيمون والمريونيل، الألبيومين. الإنزيمز زي الساكسينايل كولين والألفا كيموتريبسين، الانترفيرون بجميع أنواعها. تاني حاجة القطرات زي الأيزوبتوفينيكول أو أي قطرة بتحتوي على مادة الكلورامفينيكول، والزلاتين والزلاتريكس والزلاتريكس بلس. تالت حاجة بعض الكريمات زي الداكتاكورت كريم. رابع حاجة بعض أنواع اللبوس زي البرامول والبيتادين والنابروسين والدومبريدون. خامس حاجة النقط الأورال دروبس زي الألفا كالسيدول والوان ألفا والألفا كارينو، ودي بتستخدم للأطفال لعلاج نقص الكالسيوم الشديد. كمان ناخد بالنا إننا نبلغ المريض بأن الحاجات دي يتم حفظها في التلاجة لأن المريض ما بيعرفش. وكمان في بعض الأدوية زي المضادات الحيوية بيتم وضعها في التلاجة بعد الفتح. أتمنى تكونوا استفدتم من المعلومات البسيطة دي، وأشوفكم تاني بإذن الله في معلومات مفيدة. اللي استفاد من الفيديو يدعمني باللايك والشير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.